قناه مرمر موند. Alors j'espère que vous allez bien وتكونوا بخير وعلى خير ومنقصكم بخير. دونك لي في هاد لا فيديو غادي نهضروا فيه على موقع شيئين. ديجا وصلوني بزاف ديال الاسئله من بزاف ديال البنات على هاد لو سيت، كو سوسوا من البنات اللي ديجا كيديروا لي زاشا ديالهم من لو سيت شيئين اللي كيسولوا واش لا ليفريزون elle est toujours opérationnelle surtout avec la crise corona، que ce soit من البنات اللي عمرهم ما داروا دي زاشا من لو سيت وبغاو يعرفوا كومون سا سباس. الوغ بور لي في اللي عمرهم ما داروا دي زاشا من لو سيت خليكم معايا حتى لا فان ديال لا فيديو، غادا نخلي لكم كيفاش ديروا حتى تحلوا كونط في شيئين ودوزوا لا كوموند دو ا ا زد. دابا البنات غنبداو بلا ليفريزون. الوغ البنات اللي ديجا كيديروا لي زاشا ديالهم من شيئين عارفين باللي لا كوموند نورمالمون كتاخذ من 10 ايام حتى 15 يوم. Après bien sûr que vous passiez la commande. دابا avec la crise corona ما بقاتش كتاخذ من 10 حتى 15 يوم، ولات كتاخذ من 14 حتى 18 جوغ. علاش؟ حيت زادوا واحد 4 جوغ اللي كيديروا فيها لا ديزانفيكسيون ديال لي زارتيكل. دونك ملي كدوزي لا كوموند ديالك كتسني 4 جوغ كيديروا فيها البريليفمون وكيديروا فيها لا ديزانفيكسيون ديال لي برودوي. à partir de 4e jour عاد باش غادا تحس بيه هذوك لي 14 جوغ اللي خص توصلك فيهم لا كوموند. بحال مثلا انا لا كوموند ديالتي درتها في لو 1 جوان ووصلتني في لو 18 جوان، يعني خدات 18 يوم. في هاد لي 18 جوغ بيان سور كان فيها 4 جوغ ديال لا ديزانفيكسيون و ابري جاتني ديريكتومون فيا ارامكس بحال افون وعيطوا ليا جاوني حتى لحد الدار، خديت لا كوموند ديالي و بيان سور لي زارتيكل سون بيان امبالي كلشي مزيان. دونك دابا غنوريكم المشتريات ديالي في هاد لا كوموند الاخرى اللي درت انا في شيئين فيكو سي ليتي. خديت الحوايج ديال الصيف، جون خديت كسيوات، خديت دي شوميز اكسيتيرا. الوغ خليكم معايا انا غنوريكم لي زارتيكل. غنهز غير على الله واللي جات. الوغ جو كومونسي بار هادي كسيوه. دونك البنات نتوما عارفين باللي لو سيت شيئين الحاجه اللي فيه زوينه سي كو داكشي اللي كتشوفوا في لا فوتو هو اللي كتلقاه في الارتيكل. عندهم ميور رابور كاليتي بري، ماشي بحال لي سيت الاخرين بارفوا كتشوف في لا فوتو حاجه وكيوصلك حاجه. الوغ نبداو بهاد لا روب. هانتوما البنات انا غنخلي لكم ديجا لا فوتو ديالها. هي سي اون بتيت روب فوالا، وعندها هاد الحزام باش كتعقدها، والثوب ديالها يا البنات كيف داير. البنات راه فريمون بزاف هاد الثوب بارد تري تري ليجي. كتجي لا روب الاولى عرفتي راه كنسى على لا كوموند شنو فيها. ديجا كديري لا كوموند 20 يوم ما كتوصلك حتى كتنساي شنو خديتي. هادي بيجاما غتبان لكم كبيره حيت غلطت او ليو باش ندير انا نورمالمون كنلبس اكس ال درت دوبل اكس ال. الوغ البنات هذه حتى هي غنخلي لكم لا فوتو ديالها. هذه بيجاما ولكن كيجي لو بونطالون ديالها كيجي تري لارج. هانتوما البنات كما كتشوفوا افيك هاد لي موتيف. بيجاما هي الي اون ساتان و امبريمي. دونك هذا لو بونطالون ديالها و لو او هو هذا بحال هكا البنات سميطات. فوالا لي في كما قلت لكم راها كبيره بزاف حيت غلطت وخديتها دوبل اكس ال، ولكن دون طولي كاع عجبتني حيت هاد لو تيب ديال لي بيجاما قد ما كان واسع قد ما كيجي زوين، خصو يجي لارج داير. دونك فوالا البنات بين فيها من اللور هاد لو تروك بحال هكا. فوالا مبارده هادي ديال الصيف. انا هما هاد لي صوندال الصراحه غزالين البنات، حمقوني. واو ترو مينيون. هانتوما البنات شوفوا بلاتي نقلبهم ليكم. هانتوما البنات كيبانوا غزالين ومبردين حتى هما. حتى هاد عرفتي البنات هادو هما اللي غيجيو مع هاد الكسيوه اللي وريتكم دابا. الصراحه غيجيو غزالين
ولا فينيسيون البنات. شوفوا البنات هاد الوريضه كيفاش مصايبينها، ها نتوما البنات شوفوا شفتوا كي كتبان لا فينيسيون غزاله، حبيتها انا. ندوزو دابا لارتيكل اللي من وراها. هذه واحد لا شوميز. دوك لي شوميز اللي عندهم اللي كيكونوا هكذا هابطين على الكتاف، انا غنخلي لكم حتى هما لا فوتو ديالها باش تشوفوها باش تعرفوا كيفاش كتجي. ها نتوما البنات شفتوها. وانا الصراحه اللي كيعجبني في شي كنقولها وكنعاودها وقلت لكم وغنبقى نقول لكم وغنعاودها، سي كو داكشي اللي كتشوفوا في لا فوتو هو اللي كيجيك في الارتيكل. باسكو انا افون في دوك لي سيت شينوا كنت كناخذ منهم، واللي كان كيفقسني هو انني كنشوف الحاجه، كنشوف حاجه في لا فوتو وفاش كتوصلني حاجه اخرى فريمون. parfois راه ça n'a rien à voir avec la réalité. الفوتو حاجه والبرودوي حاجه. باغ كونطخ هادشي بعدا اوروزمون كي داكشي اللي كتشوفيه كيوصلك. اي هما ما غاديش نقول لكم ان لا كاليتي شي حاجه اللي واو، ولكن بارابور او بري راه هذه هي لا ميور كاليتي كو تو بو افوار. ديجا هذه مثلا جو مو رابيل با دو بري، بوتيتر واحد 150 ولا كاع 180 درهم. راه لا كاليتي زوينه، لا كاليتي ديالها بحال لي مارك موين كام بحال زارا برشكا ايتترا. هذه هي لا كاليتي اللي كتكون عندهم. وهادوك حنا عندنا هنا في المغرب راه لي بري فريمون ماشي فريمون لي بري كتر من لا كاليتي. دونك هادي بارابور او بري راه الي بون. هانتوما البنات انا الصراحه عجبتني هادي. بالنسبه للبنات اللي كيبغيو ياخذوا لا لانجري، انا جو فو كونساي هاد الشيء لان لا لانجري الصراحه الي توب سورتو كالي. هذا الشورت دابا غنوريكم لو او ديالها، غنخلي لكم ديجا لا فوتو باش تعرفوا كيفاش كتجي. الصراحه راه الي توب. انا حتى هذه عجبتني. غتقولوا لي انت كلشي عجبك، ولكن راه فريمون جوسكا بريزون هادشي كامل عجبني. ايوا ها هي من الفوق. الوغ دابا غندوزو لارتيكل الثالث. سي ان ساك. هذا واحد لو ساك اللي حتى هو عجبني. هانتوما البنات صراحه كيبان زوين. حتى هو لا فينيسيون زوينه من الداخل زوين. وهاد الجلد ديالو ما كيبانش زعما طرو بلاستيك، وهاد السنيكه ديالته وصغيور جونغ يلاه يجي مقيديد. هانتوما البنات شوفوا ليا لو ديتاي. غزال الصراحه. الوغ نمسك وراها. هادي اون روب عقلت عليها. بالنسبه للبنات اللي كيعجبوهم لي روب في هذا الصيف باش يتبردوا فيهم، راه شيئين هو بلاصتهم. وديجا هاد الفلوري هو اللي خارج دابا في لا طوندونس من ليفر هو كاين. ها هي البنات شوفوا معايا. انا نوقف باش نوريها لكم. هانتوما شوفوا البنات الكول الكميمات ديالها جايين واسعين، كتجي بحال هكذا. هانتوما البنات هي ما طويلاش ما قصيراش بزاف وما طويلاش. هانتوما البنات كتلبس بحال هكذا جهه لحد الركبه. هي غزاله هاد لا روب ومبرده، وحتى هي جايه عندها واحد لاكوب وجايه ايفازي. المهم انا غنوريكم لا فوتو ديالها في لو سيت. هذه حتى هي بوغ لي في اللي كيبغيو ياخذوا لا لانجري. هذه حتى هي لانجري وي. حتى هذه غزاله واو. انا دابا راه معايا يلا كنشوف معاكم، حتى انا الحاجه يلا كنشوفها عاد باش كنشوف واش زوينه واش مزويناش. هذه البنات ها هي. هذه بحال كومبينيزون ان فيت، راها كومبينيزون كومبي شورت افيك الدونتيل من التحت. ها نتوما شوفوا الدونتيل البنات
فوالا البنات هانتو حتى هي غزاله. هادي بيجام ديجا شوط. هادي فريمون كيوت ستايل. ها هو الشورت فيه هاد لامبريمي ديال بوندا، جونغ تلبسيها كيلبسوا هادوك اللي كيكونوا نعاسه بحالي. وهذا الشورت وهذا البول ديالها ها نتوما، حتى هو فيه الميم موتيف هذيك البوندا. ها نتوما شنو فيها باندا غزاله هادي. عرفتي البنات هي ديال انك تمارحي فيها. واو كتحس كتشوفيها كتحسي بالناس باسكو ديجا حتى التيسيو ديالها رطاب صراحه جابت ليا الناس. هاد لي سانتور البنات 3 ديال لي سانتور سيتي ا 90 درهم ولا 70. 3 سانتور البنات. انا دابا غنشوف لا كاليتي ديالهم كيفاش دايره وغادي نرد عليكم الاخبار. Alors on commence par هادي. واو صراحه زوينه. هانتوما regardez moi la qualité. انا خديت هادي اللي في هاد الصابلي ولا كامل، وخديت حيتاش tu peux choisir les ceintures بلي كولور اللي بغيتي مثلا بلون نوار بيج، بغيتي لي كولور اللي بغيتي على حسب نتيا شنو كيسكو tu as envie de prendre. خديت النوار حيتاش النوار حتى هو كيجينا مع كلشي. هانتوما البنات. وخديت هذا هادي رقيقه فيها رقيقه ولكن حتى هي زوينه صراحه. دابا غنشوفوا ان اوتر ارتيكل عقلت عليه هذا. هادو اللي تيكون عندهم بحال هادي. دونك ها هو البنات هذا الكاليتي ديالو حتى هي زوينه. وفي الكول ديالو دايرين فيه هاد الفي كما كتشوفوا دايرين في وسط منه بحال الحديده لداخل باش تبقى شاده باش يبقى واقف جونغ ملي تلبسيه ما يبقاش يطيح بحال هكذا كيبقى واقف. ها نتوما البنات شوفوا غنخلي لكم لا فوتو ديالو لابسه الموديل. دابا هذا هادي حتى هي اون لانجري. هادي صافا هادي جاتني لا كاليتي ديالها ماشي شي حاجه. انا نوريكم. دونك البنات ها هو هاد الشورت ديال هاد لانجري حتى هما هاد الشيئين عندهم نفس الدونتيل في كاع لا لانجري حيت دابا كنشوف كلهم عندهم ميم دونتيل. ها نتوما البنات بريسك سي لا ميم شوز كو هذيك اللي وريتكم قبيله. ها نتوما شوف الفوق ديالها ها هو هي لا كولور ديالها زوينه ولكن لا كاليتي ما عرفتش هاد الفيلور ديالها جاني ماشي د لا بون كاليتي. ديجا هي اليتي 60 درهم ولا 70 يعني ماشي شي حاجه ولكن ما عرفتش ما عجبتنيش بزاف انايا. هانتوما البنات دونك فوالا شنو هادو. هادو البنات هادوك لي سوتيان اللي عرفتوهم اللي تيكونوا في الفوق صالير زوين. هادو حتى هما ils sont pas chers. خديت جوج خديت اون نوار اي اون بيج يعني لا كولور دو بو. هادو جوج ما عرفتش هذا حتى لو بروبليم ديالهم تيكونوا ما كيلصقوش مزيان. خصني حتى نجربهم ونقول لكم لو روتور ديالي. ديزولي على الصداع. اخر ارتيكل هي البيريك. بزاف ديال البنات كيسولوني على شيئين واش لي بيريك ديالهم زوينين واش ماشي زوينين واش باينين ارتيفيسيال واش ما باينينش. داكشي علاش بغيت نوريكم هاد البيريك اللي خديت. الصراحه انا بور موا لي بيريك ديال شيئين زوينين. هادشي الاخر كاع ما حليتو خليتو حتى نحلو معاكم. باغ كونطخ البيريك ما قدرتش
حليته ديجا. دونك البنات انا غادا نلبسو وغنرجع معكم باش تشوفوا كيفاش كيجي. البنات انا دابا راني لبست البيروك، راه غنبان باش تشوفوني بالبيروك. فوالا الوغ فوالا البنات، ها هي البيروك اللي خديت كيف ما كتشوفوا فاش كتجي بحال هكذا. انا خديتها طويله، انا ديجا طويله جونغ الا كانت شي وحده قصر مني راه غتجي طول من هكذا. هانتوما البنات شوفوا زعما لا كاليتي ديال لي شوفو. دونك فوالا البنات تقدري ديري. انا ديجا بوغ لا فرانج ما كانتش بحال هكذا، هما كانوا جاتني لا فرانج واصله بريسك حتى لهنايا، وانا قطعتها جو بونس هما مخلينها هنايا باش كل وحده دير على حسب لو ستيل ديالها. انا جو بريفيري انني نقطعها بحال هكذا. فوالا هانتوما البنات. الوغ بوغ لو بري ديال هاد البيروك 210 فريمون il est pas cher du tout و par rapport à la qualité راه غزاله. هانتوما كيف ما كتشوفوا بوغ لا فرانش تقدروا ديروها هكذا بالجنب ولا المهم على حسب كل واحد شنو كيبغي. الوغ لي في لا فيديو ديال اليوم راها سالات. كنشكركم على المتابعه. الا عندكم اي كيستيون بارابور ا شيئين بارابور اي حاجه تقدروا تخليوها لي لتحت في لي كومونتير. ولا كنتو اول مره كتشوفوا القناه ديالي ما تنساوش تضغطوا على زر الاشتراك وتفعلوا الجرس باش يوصلكم كل جديد، وما تنساوش ديروا لي لايك باش تشجعوني وتخليوا لي كومونتير بيان سور الا عندكم شي سؤال. وبالنسبه حقا نسيت ما قلت لكمش، بالنسبه للبنات اللي عمرهم ما داروا شي كوموند سور شيئين خليكم راه لا فيديو مازال ما سالاتش. انا غنخلي لكم طريقه كيفاش تحلوا كونط في شيئين وكيفاش ديروا لي زاشا ديالكم كاملين في شيئين. بالنسبه للبنات اللي ديجا كيديروا لي زاشا سور شيئين وعارفين كومون سا سباس، غرو بيزو ليكم وكنقول لكم بسلامه ونتلاقاو في الفيديو الجاي. باي باي. الوغ اللي عندهم سامسونج غيمشيو للبلاي ستور، واللي عندهم ايفون غيمشيو للاب ستور ديريكتومون. تو تاب شيئين في الاب ستور، غتعطيك لابليكاسيون غتيليشارجيها، ابري غديري ليها اوفرير، غتدخلي لابليكاسيون ديالك شيئين. عندك هنا بريزونطاسيون ديال شيئين فيها كاع لي برودوي اللي كيبيع شيئين. دونك ابري غتمشي للموا راه كاينه لتحت على اليمين، غديري سو كونيكتي. الوغ ابري هنايا اما غديري انسكريفيفو يا اما غتدخلي فيا طون فيسبوك. انا كندخل فيا مون فيسبوك، دونك كديري كونتينيي. ابري ديريكتومون كتسناي كيتشارجا كيعطيك لو كونت ديالك. دونك هنا بغيتي ديري دي زاشا ديالك غتدخلي الكاتيجوري، غتختاري شنو بغيتي تاخدي اون روب، غتدخلي لي روب، غتختاري لا روب اللي عجباتك. باغ اكزومبل انا عجبتني هذيك لا بلونش، غادا تختاري لي ميزور ديالك. لا طاي مثلا انا كنلبس ال، غتاكدي من لي ميزور راهم مكتوبين ديريكتومون لتحت، فيهم لا طاي ديال لي انش، لا طاي ديال تور دو بواترين ايتترا. غديري اجوتي او بانيي. ابري غنكملوا الشوبينغ ديالنا. عجبتني هاد لا روب حتى هي، غندير ليها ال، غنختار لا طاي ديال تي ال، غنتاكد من لي ميزور وغنكمل توجور غنديرها اجوتي او بانيي. الوغ عجبتني مثلا هذه حتى هي، غادا نشوف لا طاي غنتاكد منها غندير اجوتي او بانيي وغادا نكمل. مثلا ما بقيتش باغا لي روب، بغيت مثلا ناخذ دي بونطالون، غنرجع وغنمشي للكاتيجوري ديال لي دينيم. تماك غادي نلقى لي بونطالون اللي عجبوني. مثلا عجبني هاد لو بونطالون ديجا كاينين واش بغيتي دي لافي ولا فونسي. الوغ بغيتو دي لافي غنختار ال، غنتاكد توجور من لا طاي وغندير اجوتي او بانيي. دونك فوالا غنكملوا العشاء ديالنا. مثلا صافي مبقيتش باغا لي بونطالون، بغيت مثلا ندخل في الكاتيجوري ديال لي مايو دو بان. الوغ هنا غندخل غنشوف اشنو عجبني. مثلا عجبني هاد لو كاش مايو، الوغ غنتاكد توجور من لا طاي ال، غندير اجوتي او بانيي اللي 110 درهم. ديجا نشوف لي تاريف. دونك فوالا صافي ساليت من لي زاشا ديالي. بغيت مثلا ناخذ بيروك، الوغ بور بيروك غادي دير بيروك غتابيها تقلبي هنايا يطلعوا لك كاع لي بيروك ديال شيئين. مثلا انا عجبني هذا البيروك الفوقاني هذا اللي اون مارون اللي ا 210. فوالا نطابي ندير اجوتي او بانيي
وندخل لي كومونتير باش نتاكد مثلا واش هاد البيريك مزيان ولا ماشي مزيان. كاينين الناس هنا كاتبين لي زافي ديالهم، دونك فوالا تقراي لي كومونتير مزيان، تشوفي مثلا كاين هنا اللي كاتب فيري نايس جود حلو فوالا. دونك من هاد لي كومونتير tu vas voir مثلا واحد ليدي على هاد البيريك واش زوين ولا ماشي زوين. دونك هنا سالينا لي زاشا ديالنا، غادي نمشيو نرجعوا الباني، غنتاكدوا من لي زاشا ومن لي زارتيكل في لي طاي مزيانين ولا لا، نديرو بايي. ابري غتعمري هنايا لادريس ديالك، غتختاري واش بغيتي تخلصي باغ بايبال ولا كارت دو كريدي انترناسيونال صافي. ولا كان عندك شي بون ولا شي كود برومو tu l'appliques هنا، كاين عندك تماك ابليكي لو بون et tu fais payer صافي، وتدخلي لي انفورماسيون concernant votre carte et puis c'est tout. دونك هنا غادا نوريكم كيفاش كنديروا السويفي ديال لا كوموند ديالنا، يعني دوزت لا كوموند ايتو. غنعطيكم اكزامبل بهاد لا كوموند ديالتي اللي وريتكم اليوم. دونك هنا كيعطيوك لا كوموند، كيقولوا لك سويفي لا كوموند. دونك كون تو سوي لا كوموند كيعطيوك مثلا فاش انا دوزت لا كوموند دوزتها لو 1 جوان، الوغ كانت من لو 1 حتى لو 4 كان بوغ ديزانفيكسيون داكشي. المهم هنا كل دات كيبقاو يقولوا لي فين وصلت، ها هي في دبي، ها هي وصلت لكازا، ها هي اكسبيدي، ها هي نو اكسبيدي، يعني كان شي بروبليم اي حاجه كانت كيحطوها لك هنا صافي. وفاش كتوصلك لا كوموند وكتسيني تو كيكتبوا لك بلي لا كوموند سيني. دونك كانت هذه هي ليكسبليكاسيون ديالي. ميرسي.